السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم لولا الماجد من كرشات لولا. اليوم راح نسوي الجاكيت هذا فيديو. طبعا هو مرة حلو مرة سهل وتخلصينه بسرعة. طبعا هي غرزته نفس غرزة البطانية هذيك المربعة اللي هي 3 أعمدة وسلسلة 3 أعمدة. طبعا المقاس يعتمد على العمر اللي انت مسوياه. مثلا أنا مسوية العمر من 0 ل3 شهور، ومقاس الوسط هو 16 انش زي ما شايفين كذا. طبعا الجاكيت هذا يتكون من قطعتين سداسية، تسوين كل قطعة لوحدها بعدين ترجعين تخيطينها زي كذا من الأكمام. راح أوريكم كيف كلهم تسوونه. طبعا كل قطعة ضلعها بيكون نصف الوسط، نصف مقاس الوسط. يعني لو عندي 16 مقاس الوسط لازم الضلع يكون 8 زي ما شايفين لون الورد لين 8 هنا و8 هنا بيصير عندي 16 انش. يكون عندي كذا قطعتين جاهزة. إذا تبغى تسوينها أكبر بس تكملي في اللفات قبل ما تخيطي، تكملي في القطعة تزيدي أدوار، راح يجي كل ما تزيدي الدور راح يزيد معك المقاس، راح يكبر عندك المقاس. فإن شاء الله راح نسويها اليوم. تحتاجين سنارة مازورة، مقص، إبرة خياطة. راح استخدم اليوم خيوط أليزا أكريليك كلاسيك، وليزا أطلع لكم صورة فيها مقاسات الأطفال بإمكانك تاخذوا منها المقاسات.
طبعا هذا الوجه من برا، هذا من جوا. راح نخيط خطين، راح نخيط الجهة الثانية. الحين الظهر خلاص. راح نرجع نسوي الأكمام. تاخذ الزاوية اللي هنا تقفليها مع اللي هنا، نفس الشيء في الجهة الثانية. راح نرجع نقفل الحين من هنا. طبعا لازم نخلي مسافة لمكان الرقبة. أنا راح أخلي مثلا مسافة مجموعتين، راح أشتغل من هنا. هبدأ راح نقلب الشغل. هبدأ بالكم هذا زي نفس الظهر. راح نبدأ في الزاوية، ناخذ بس الحلقة، جهة من الحلقة مو كلها، بس اللي من برا. كان الحين أخلص الجهة هذه وهذه. راح أرجع لكم. لا تنسوا تخلوا مسافة للرقبة. اوكي، أنا الحين خلصت الجاكيت، خيطت الأكمام. الحين نبدأ نسوي الحواف، حافة الكم. راح أبدأ أنا من هنا من تحت. راح أستخدم الأبيض، أسوي عقدة البداية من فتح الزاوية، وراح أسوي 3 أعمدة. راح أبدأ أول شي ب3 سلاسل، وراح أسوي عمودين. وراح أسوي سلسلة واحدة. راح أكمل في كل فتحة راح أسوي 3 أعمدة وبعدها سلسلة، راح أنتقل للفتحة اللي بعدها. نشتغل زي كذا لما نوصل للزاوية هنا. اوكي، احنا هنا وصلنا للزاوية. نشوف تحت. راح نحط مجموعتين هنا، راح نحط 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة. راح نكمل زي كذا. راح نسوي مجموعة هنا 3 أعمدة، سلسلة 3 أعمدة، سلسلة 3 أعمدة، سلسلة 3 أعمدة، لما نوصل للزاوية نسوي 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة. راح نشتغل زي كذا. راح أقول لكم إيش سوينا. الحين وصلنا للمفرق تبع الخياط تبع الكم. راح نسوي 3 أعمدة هنا، وسلسلة 3 أعمدة هنا. نشوف نكمل هنا. خلصنا الدور. نسوي سلسلة في الآخر ونسوي قرصة المنزلقة. بس الخيط ثبته.
كذا نعتبر خلصنا الجاكيت. ممكن نحط عليه أي إضافات تبون، ممكن نحط عليه وردة أو شي زي كذا. نكمل الكم الثاني، نحط أزارير في الكم، خليه مفتوح من هنا مقفل اللي حاطينه. طبعا ممكن أسوي فيه المقاس اللي تبغينه، ممكن أسوي أكبر طبعا. وشكرا للمتابعة، إن شاء الله تشوفوا فيديوهات أكثر في قناتي.